من 2016 ال BTS ولات elle peut financer des sociétés مع personnes physiques, les sociétés unipersonnelles à responsabilité limitée, les SUAL. وهنا هذه باش تحل برشا مشاكل. علاش؟ ينجم هنا deux amis، واحد يعمل شركة SUAL، ياخذ projet، الشركة هذه SUAL تاخذ projet، بعد juste يعمل له cession de parts sociales ويعمل transformation de la SUAL en SA، وكل واحد عنده الحقوق نتاعو كاملة. واضحة الاشكالية؟ Passage de personne physique ل SAS، la société، ce n'est pas possible. C'est pas possible. Transformation. ما تزيد حاجة في اسم الشركة، لازم légaliser l'entreprise. اذا يجي تبدل اسم الشركة. الصدق الشركة تنجم نفس الاسم، تعمل غير transformation، بدل الاسم، دخل شريك، possible. اما personne physique باسمك انت تنجم تلاقي شركة، c'est une entreprise. هذيك. تدخل معك شريك خاطرها باسمك انت. هذيك بدلين يخدموا صنايعيه كذا. صح. باش يخدم قانوني ويخلص على روحه، par contre هذه société. هذه société تنجم تبدل نهار الاسم، تبدل l'adresse، تبدل اي حاجة. Donc هذه اول changement. Les concessions لازم نكون تونسي bien sûr، يفرغ كليا ال projet، ما يبداش الشهر في شركة ويحب يحل projet en même temps. حتى privé، انا شغال في شركة. Privé ولا public، لازم يكون متفرغ للمشروع نتاعو. ثانيا لازم يكون عنده les capacités، وهذه اهم حاجة. متفرغ، مثلا بالنسبة للي ياخذ قرض BTS، كنا قبل نقولوا يرمي الشهادة هذيك، ايش معناها؟ ما فيش. بس كي يجمع عنده حق باش ياخذ concours ولا لا؟ اذا حل شركة اذا قرض من BTS، مازال عنده الحق باش ياخذ concours ولا لا؟ ال concours نتاع assistanat، investissement، معناتها كلمة متفرغ مش معناتها؟ متفرغ لل projet. اي متفرغ، بعد عام بعد خل concours رجع. La logique، الدولة هي ال BTS باش تعطيك قرض بامتيازات، taux 6% بالنسبة للبنوك الاخرين، privilégié معناها. Donc انت باش تعطيك امتياز على واحد اخر en chômage، وانت déjà تخدم وتحب تحل projet واحد اخر. لا، ما عندوش حق باش معناتها بعد عام projet يدخل ال concours. Normalement موجودة. موجود، فما شهادة شهادة فيها. عدم الانتفاع بقيمة. Donc تصريح على الشرف، تدخل في شهادة تصريح على الشرف. هذا قلت بعد ما عمل الشركة. نحكي في الموضوع. صب على نفسك. صب ال dossier نتاعك، طبعا كيف ولا donc نرجع لنفس المشكلة. اهم condition بالنسبة لل BTS هي انه الشخص لازم عنده يكون des capacités professionnelles في l'activité اللي باش يحل فيها الشركة نتاعو. ما يجيش واحد عنده مثلا ديبلوم ياخذ formation. زروا ويجي يحل مثلا كيما المراة اللي حكينا عليها fabrication، ما عندها حتى connaissance، ما يعطيهاش. عليه يعمل des formations. فيه تاخذ شهادة حقوق، قلنا نحب نحل projet، تقدم على اساس عندك شهادة في الحقوق. ما تصدرش انك واخد formation في centre technique في domaine mécanique، électrique، غيره، ما تاخذش. Donc هذه هي الشرط، وهذا راهو معناها catégorie، ما عندكش زي معناها بس في نفس. فما شكون promoteur niveau sixième année primaire خلي يخدم في des sociétés في tout ce qui هذاك construction métallique، عنده expérience كبيرة، mais وخدم des sociétés françaises اللي موجودة في الساحة. Malheureusement كيف خرج ما عطاوش حاجة تثبت expérience نتاع 10، وهو شهادة sixième année primaire اساسي. Il a sollicité le BTS، ما عندكش ما عندك ما يثبت. خذاها، c'est pas la fin du monde، ما عطاوش ال BTS، خذاها عن طريق ال leasing. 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 Donc قداش taux d'intérêt؟ اكيد كبير. Bien sûr. L'assurance قوية. ال leasing هو عبارة شنو؟ كريدي وحاضر بين السنين. ال leasing تمشي institution de leasing، حتى في ال finance islamique يسميوها عقود التجاره. ثم عقود تجارة منتهية بالتمليك، وكما les contrats de leasing، تمشي l'institution de financement هذوما de leasing، قول لهم نحب تشري matériel هذايا ولا غيره، تشريه لك. بالحاضر. تكريه لك مثلا على 5 سنين. فهمت؟ À la fin de la période de location, يعني هو مش ملكك، هو يقعد ليك حتى كم à la fin de la période de location، تعمل لك option دينار symbolique، كان تحب تفعلها، c'est la logique باش تولي سلعه ملكك. Donc هذا هو عقود الاجارة ولا les contrats de leasing. كيف كيف الكهرباء. كاين moyen roulant بدل لك carte grise باسمك، اي حاجه. صحيح. ديما ملكك. حتى كان ما نعرفش من الكهرباء على leasing، ديما باش تدفع. هي المؤجر كذا. صحيح. بعد تخلصها كاملة بعدين. Une fois خلصتها، تطلب mainlevée، تولي carte grise officiellement. نرجعوا لل BTS. لو كان مثلا في تعارض، بعد وقت مثلا ما عادش عندك فيهم ال matériel اللي يريد، تنجم ترجعوها؟ والله يعني تنجم تدخل، فما des formules حتى في les contrats، لازم ترجع ال contrat اللي صح معاه، تشوف possibilité هذه موجودة ولا لا. Sinon لازم ترجع terrain d'entente باش تتفاهم معاه، ما تبقاش هي une autre personne تحب تاخذ الكرهبة ولا غيره، يصير l'échange، اسمك هو يجي في راسك، donc الكرهبة ولا ال bien في اطار باهي. Sinon كان واحد ما خلصش ولا حاجه، les institutions leasing عندهم possibilité تاع saisie، mise en force يسموها، يفتك لك ال matériel ويبيعوا في البلدات العمومية باش ينجم يخلص القضية. الجامعة الفرنسية بهذا. Donc بالنسبة لل BTS، العمر ما بين 20 و maximum 60 سنه، ولازم زاد ال dossier comporte une étude de faisabilité du projet، ظهر انه ال projet il est rentable. Le BTS فما des activités qui ne bénéficient pas من bénéfice financement نتاعهم، كيما ال commerce، كيما ال promotion immobilière وغيره، هذا الكل ما يتلقاوش بالتمويل. عندهم une liste نتاع des projets. معناها exclus، ما يتمتعوش بال financement تاع ال BTS. Les caractéristiques، بالنسبة لل projet اللي قبل، ال BTS كان تعطي plafonné 100 دينار، توا نجم تمول les projets اللي coût d'investissement تاعهم يوصل ل 150 الف دينار بالنسبة لل diplômés de l'enseignement. شخص واحد ولا زوج؟ شخص شخص. هي. Personne physique هي سويرة، معناها شخص. Donc 150 الف دينار كانوا عنده diplôme de l'enseignement supérieur، كان ما عندوش، عنده يعني attestation de يسميوها هي d'aptitude professionnelle، CAP، certificat d'aptitude professionnelle، شهادة كفاءة مهنية وغيره. Donc maximum plafonné يمولوا له projet ما يفوتش ال coût نتاعو 100000 دينار. ال délai de remboursement 11 سنه. Donc وهنا نحكيو على خاطر ال BTS عندها plusieurs produits financiers، احنا نحكيو هنا على crédit professionnel. عندها عقود المرابحه، عندها عقود تنشطون بالنسبة لل artisanat غيره. احنا نحكيو على ال crédit principal phare، ال produit phare اللي هو le crédit professionnel. Délai de remboursement 11 سنه، donc 7 سنين بالنسبة للكريدي و4 سنين بالنسبة لل dotation فوناكرا. ساعة حكينا على ال fonds propres، هنا الفوناكرا هي باش تعرفوا في ال partie fonds propres، malgré انه بعد 2011 فوناكرا الامور المادية نتاعها طارت presque، ولات ما عادش تمول ال partie هذه. Donc حاولوا نلقاو صيغ اخرى باش تعوض ligne de crédit هذه. Donc بالنسبة لل délai de grâce، تعرفوا شنو؟ اول échéance باش تكون بعد 3 شهور، بعد 6 شهور. Donc هي الفترة هذه délai de grâce maximum 12 mois، من 3 شهور minimum حتى شكون اللي يحدد؟ هو حسب ال montant تاع ال projet، كل ما يكون يكبر كل ما ال période de grâce باش تكبر، وحسب ال nature de l'activité. تخيل حتى في les domaines، في les projets اللي يكون ثم des catégories عندهم كوتا معين. بعد يقول لك هذا projet من النوع هذا مش 25 دينار. صحيح، هنا كيفاش؟ هما حدهم d'après l'historique نتاعهم، حدوا مثلا ال projet هذا ال risque فيه كبير ياسر، donc انا maximum تكوني نعطيك 25000، 60000، 80000، حسب l'activité. D'accord، flexible، تنجم تحكي معاهم عاملين grille. والله donc عندك des garanties. ديما ما نساوش ال souci تاع un banquier ولا un bailleur de fonds هو risque de d'insolvabilité. نعطيك فلوس ومن بعد ما يرجعوليش، هذا هو ال risque. Donc كل ما انت تقدم des garanties، que ce soit vous maîtrisez l'activité، que ce soit مثلا عندك des clients موجودين حاضرين باش يخدموا معاك الكل، donc هذوما الكل des garanties، انا ك bailleur de fonds ولا بنك ولا غيره يطمنوني انه هذا ال projet راهو حتى كي نعطيه الفلوس راهو من بعد باش نسترجع. واضح، هذه القاعده. هذه اي بنك. شنو هما les types de garanties اللي نجم يقدمهم؟ كيما قلت لك، معناها que ce soit انت ك profil، اولا vous maîtrisez l'activité نتاعك، وهنا هو déjà ال BTS باش تصب ال dossier، انا convaincu باش يناديو لك pour un entretien، test psychotechnique، باش يشوفوا السيد هذا اللي طالب 80 ولا 100 ولا 140 ولا est-ce qu'il est apte، نجم نسلفوا الفلوس و capable انه من بعد ينجح المشروع والا لا. واضح؟ مثلا فما promoteur صب ال dossier، ناداو، malheureusement ممكن ماهوش محضر بالباهي ولا شنو. Les questions، bien sûr هما باش يعطيو des questions اللي هما باش يكونوا مش باش يشكروك ويقول لك والله مشروع باهي ومشروع ناجح وكل شيء. Les questions تاع شنو المشروع موجود منه برشا، وشنو ال valeur ajoutée نتاعك، والبلاد امورها اقتصادها واقف، انت شنو باش تعمل في كل الحالات هذه الكل. Donc les questions مش هو هذا، يعني عرفت تجاوب وتقنع بالدليل وبالحجه، donc قلنا السيد هذا يعرف يدافع عن فكرته وعن المشروع. Sinon كان سكت كيما السيد هذا قام يجاوب، شنو نقولوا له؟ Refus. Donc كيف عملنا، حكينا مع السيد هذا وجا الكلمة هذه وفهمناه كويس، تجي طلبنا ال faveur من عند ال directeur régional وعاود عمل entretien معاه، وقتها عرف كيفاش يجاوب ودخلوا حتى في ال détail نتاع ال soudure وشنو هما les conséquences و les effets néfastes. لهنا problème de communication. وعطاو. وعطاو 85 مليون. Donc هذاك اول garantie انه السيد هذايا capable ولا، خاطر يقول لك هذا نفس المشروع هو بيدو ويجيو زوز deux personnes X Y مع نفس المشروع، نفس ال matériel، نفس كل شيء، نفس ال taux، نفس fonds، مع X ينجح ومع Y يفشل. مع العلم انه فما اكثر نحكيو على l'égalité بين les sexes، فما تساوي اكثر في côté féminin. علاش يقول علاش يقول خاطر d'après les statistiques لقاو اكثر nombre نتاع les projets اللي ياخذوا financement بعد ما يرجعوش، والا الفلوس تمشي في بلايص اخرى ويتباع matériel وغيره، sont du sexe masculin. المراة ترى كيف يعطوها الكريدي تقف على ال projet بالحق وتنجحوا بالنسبة importante هذاك علاش. Juste question à 2% est-ce que contribution.